بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير وبصحة وسعادة. هنعمل النهاردة ان شاء الله مع بعض حواوشي في البيت بكل سهولة. حواوشي اسكندراني بالعجين. تمام، ده شكله يا جماعة، وان شاء الله هنعمله بطريقة سهلة وبسيطة. هنعمله زي ما انتم شايفين كده بالعجين، وهنعمل منه كمان وش بيتزا. ويلا نسمي بسم الله ونشوف عملنا الحواوشي الجميل الجامد ده ازاي. عندي هنا كيلو من الدقيق متعدد الاستخدام. هنجيب ربع كوباية من المية الدافية. هنضيف عليها معلقة ونص من السكر، وأنا مستخدمة الخميرة البيرة دي اللي هي خميرة الأفران دي. تقدري تستخدمي الخميرة الفورية عادي، المتوفر عندك استخدميه. هدوبها كده مع المية الدافية والسكر وأركنهم كده على جنب. تمام، ادي كيلو الدقيق بتاعنا. هضيف عليه 3 معالق كبار من اللبن البودرة، معلقة صغيرة بصل باودر وتوم باودر، ومعلقة صغيرة ملح. وابتدي اقلب كل المكونات الجافة دي مع بعض بالشكل ده. تمام، وبعدين انزل بنص كوباية من الزيت. وادي الخميرة عليت معايا، هبتدي انزل بيها برضو، وابتدي اقلب كده ايه الزيت والخميرة مع الدقيق بالشكل ده. وبعدين انزل باللبن. ما عندكيش لبن استخدمي ميه، مفيش اي مشكله، بس انا بحب ايه اعجنه باللبن، بيبقى طري كده وطعمه حلو. العيش نفسه يتاكل من غير الحشوه اللي جواه. هنبتدي ننزل كده باللبن واحده واحده لحد العجينه ما تلم معايا وتبقى بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. تمام، طبعا انا مش هقدر احدد، بس انا خد معايا حوالي كوبايه ونص من اللبن. انت الدقيق بتاعك على حسب نوع الدقيق هيستخدم، ممكن ياخد اقل وممكن ياخد اكتر. تمام، بصوا شكلها زي ما تلم معاكي وتبقى كوره كده. تمام، زي ما قلتلك كل واحده على حسب الدقيق بتاعها، ممكن تستخدمي سوائل اكتر وممكن تستخدمي سوائل اقل. بعدين هغطيه كده بكيس، وابتدي اغطيه بفوطه نظيفه واسيبها تخمر ساعه. معايا هنا نص كيلو من اللحمه المفروم في نسبه دهن، وهضيف عليها حته كده من الليه. تمام، حوالي كده 3 4 معالق كبار من الليه. وهنا بصل متقطع صغير خالص بالشكل ده، تكاد يكون مبشور يعني بمعنى اصح. وهضيف فلفل حامي وبارد اخضر. وهضيف طماطمايه واحده، اللحم بتاع الطماطم بس، مش هاخد البذر بتاعها ولا الجلب بتاعها، لحم الطماطم فقط. وبعدين هبهر معايا بمعلقه كبيره، معلقه كبيره كده من بهارات الحواوشي، ومعلقه صغيره من الفلفل الاسمر، ومعلقه صغيره من الكمون، معلقه صغيره من الكزبره، ونص معلقه صغيره من بهارات سبعة، ورشه ملح ورشه سكر. اظبط الملح رشه سكر، ونظبط الملح على حسب الرغبه. وهنضيف برضو معلقه من البابريكا صغيره، ورشه من جوز الطيب. دول انا افتكرتهم بعدين فضفتهم بعد ما قلبت الخليط، هتشوفوا زي ما هتشوفوا في الفيديو، ولكن انا حبيت اقول لكم. انا كنت نسيت هنا البابريكا وجوز الطيب، فهبتدي ايه اضيفهم اهو. معلقه صغيره من البابريكا وجوز الطيب دي هبشر منها شويه بالمبشره كده، حوالي نص معلقه صغيره من جوز الطيب. وابتدي برضو اعجنهم مع اللحمه بتاعتي بكل البهارات والفلفل الاخضر الحامي والبارد بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. خلاص، هنا هتكون العجينه عندي اختمرت. بصوا تضاعف حجمها بالشكل ده. هنبتدي بقى نكورها كور كبيره شويه. تمام، بصوا العجينه ما شاء الله. هبتدي كده ايه اخد حته من العجينه كبيره شويه، وابتدي المها لجوه كده، وبعدين اقلبها والفها. ناخد حته كمان اهو مع حته العجينه، هبتدي المها لجوه، اعملها زي سره كده، وبعدين اكورها الفها اهو. لازم الكورتين يبقوا متساويين بنفس المقاس. دول خلصت كل الكميه اللي معايا بالشكل ده. هبتدي بقى افرد العجينه بتاعتي. هجيب هنا شويه من الزيت، انا ما بفردش على دقيق، انا بفرد على زيت. تمام، نفرد العجينه بتاعتنا. اول واحده كورتها هي اول واحده ابتدي اشتغل فيها.
ونبتدي نفرد كده بالنشابة بتاعتنا. هنعمل منه اللي هي فطيرة، وهنعمل منه المتعارف عليه الاسكندراني المتعارف عليه اللي هو زي الساندويتش كده اللي هم مقفولين على بعض. طيب هنجيب بقى اللحمة المفرومة بتاعتنا او عجينة الحواوشي بتاعتنا، ونبتدي نفردها في نص الرغيف، ما نوصلش للأطراف علشان احنا لسه هنحط فوقها عجين ونقفل بالشكل ده كده. هحطه في نص الرغيف، تمام، وبعدين اركنه كده على جنب، ما تخافوش مش هيجراله حاجة. وابتدي افرد التانية برضو على زيت، وابتدي افرد الرغيف التاني بالشكل ده كده. اهو هجيب بقى الرغيف اللي احنا حشيناه ونبتدي نحط الاتنين فوق بعض، وابتدي اقفل الرغيف بتاعي بالشكل اللي انتوا شايفينه. ابتدي اقفل الاطراف كده على بعض، المهم لجوه كده على بعض بالشكل ده. وابتدي اضغط عليهم بصباعي كده، ولو عندك شوكة مفيش مشكلة، ممكن تتكي كده زيادة تأكيد بالشوكة كده على الأطراف عشان أقفلها كويس. خلاص، فده كان شكل الرغيف بتاعنا. هنجيب بقى الصينية اللي أنا هخبز فيها وابتدي أدهنها بالزيت. أنا دهنها بالزيت اوريدي، وابتدي أحط الرغيف بتاعي، وابتدي أحط الرغيف بتاعي في الصينية الخبز بتاعتي، وأسيبه شوية كمان لحد ما أخبز وأخلص كل الكمية اللي معايا. هنا جبت شوية زيت برضو وفردت واحدة تانية. دي بقى هنعملها بالشكل المتعارف عليه في اسكندرية أو المتعارف عليه بالشكل ده. هنعملها كده زي الساندويتش كده أهي. هنبتدي بقى نقفلها كده طرفين على بعض بالشكل ده كده، وابتدي أقفل برضو الحروف بتاعتي زي ما عملنا في الأولانية بالظبط أهو بالشكل ده كده. تمام، ألم الأطراف لجوه واتك عليها، وبعدين أعملها بالشوكة، اتك عليها زيادة تأكيد كده بالشوكة، واحطها جنب اختها التانية في الصينية اللي انا هخبز فيها، وابتدي اخلص كل الكمية بتاعتي. دي كانت اخر واحدة هعملها معاكم. هنجيب العجينة ونفردها بالنشابة زي ما انتوا شايفين في الفيديو كده. طبعا الحواوشي البيتي انضف كتير من اللي بتشتريه بره، يعني مضمون. عارفة انتي حاطة ايه، عارفة انا عاملاه ازاي، مضمون. انا عارفة انا حاطة فيه ايه، ضمناه. فطبعا لازم الحاجات دي تتعمل في البيت احسن من نشتريها من بره كتير. مش قادرة اقول لكم يا جماعة كانت ريحة الخلطة عاملة ازاي، يعني ما شاء الله. حاجة كده كانت قبل ما تخش الفرن ريحة الحواوشي نفسها او اللحمة اللي احنا حشينا بيها الحواوشي دي، يعني كانت ريحتها خطيرة من قبل ما تخش الفرن، والطعم كان خرافة. هنبتدي نقفل كده الرغيف زي ما انتوا شايفين. طريقته سهلة خالص، ما تستصعبوهاش، يعني هي سهلة خالص. من الحاجات الحلوة واللذيذة واللي الناس كلها بتحبها، يعني مفيش حد بيختلف على الحواوشي، مفيش حد يقولك انا ما بحبش الحواوشي. طريقته سهلة وبسيطة. وهنعمل منه كمان وش بيتزا، وصراحة يا جماعة كان طعمه حلو جدا. جربوا الوصفة وانتم مش هتندموا. هنا بعد ما كان ريح حوالي نص ساعة، او هغطيه يسيبه يرتاح نص ساعة، تمام، قبل ما ادخله الفرن. هنا معايا لبن دافي، هضيف عليه واحدة كده من النسكافيه او القهوة سريعة الذوبان، واللبن يكون دافي. معلقة صغيرة من اللبن البودرة، ومعلقة سكر. ادي معلقة السكر. تمام، ابتدي اقلب كل المكونات مع بعض علشان دي هدهن بيها وش الحواوشي قبل ايه ما يدخل الفرن.
تمام. هو اللون كان حلو والله، بس مش عارفة الكاميرا مطلعاه ليه كده. انتوا هتشوفوه حتى بعد ما يتخبز لونه تحفة. هنرش بقى عليه رشة من السمسم وحبة البركة، ده اختياري، ممكن تضيفيه وممكن لا لو مش بتحبي. بس هنا بقى دي بتاعة وش البيتزا، هنعملها وش بيتزا، هخرمها كده علشان ما ترتفعش معايا في الفرن. هضيف عليها رشة كده من الجبنة الرومي ورشة من الجبنة الموتزاريلا، وبعدين هنضيف شرايح من الطماطم والفلفل الأخضر والزيتون. أنا الزيتون اللي كان متوفر عندي زيتون أخضر، انت تضيفي اسود تضيفي أخضر براحتك خالص. حطينا التوبنج بتاعنا، نبتدي نحط كمان رشة من الجبنة الرومي وكمان رشة من الجبنة الموتزاريلا طبعا، وهندخله الفرن بقى. هنا الحواوشي بعد ما دخل الفرن هتحطيه على الرف اللي تحت. بصوا واخد اللون، بصوا التسوية. هندخله على الرف اللي تحت يا جماعة، مش الرف اللي في النص. درجة حرارة 200، هياخد معاكي من 20 ل 25 دقيقة في الفرن، ويطلع بالشكل التحفة اللي انتوا شايفينه ده. بصوا بقى وش البيتزا يا خرابي شكلها تحفة، هتشوفوها دلوقتي معايا. هنا تيجي نفتحها، كانت لسه سخنة ولسه طالع من الفرن، يعني انا ما كنتش قادرة اساسا اشيلها. بصوا بصوا حتى اللحمة بتطلع بخار، كان طعمه لذيذ جدا يا جماعة ما شاء الله. والعجينة لوحدها او العيش لوحده، رغيف العيش لوحده يتاكل كده من غير الحواوشي تحفة ما شاء الله. بصوا دي برضو الساندويتش اللي احنا كنا عاملينه، بصوا شكله تحفة، والريحة يا جماعة كانت والله قلب الشارع كده قلبان. بصوا بقى الحواوشي وش البيتزا ما شاء الله، عظمة عظمة يا جماعة والله. نبتدي كده نفتح نقطعها، كانت لسه خارجة من الفرن، الصينية نفسها كانت سخنة جدا، بس أنا حبيت أوريكم وهي لسه خارجة. بصوا شكلها حاجة كده بتلظ كده معاك جيبة من فوق تحفة يا جماعة والله، طعمه حلو جدا. يلا كده قومي تشطري وجربي الوصفة، ويا ريت لو أول مرة بتشوفي القناة ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل جديد، وما تنسوش اللايك الجميل بتاعكم اللي دايما بيسعدني، واشوفكم فيديو جديد، ومع السلامة.